صباح النور كبيداتي، ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. كي دايز عندكم نهاركم في الصيام؟ De ma part ça va، الحمد لله. المهم غادي ن partager معكم داكشي اللي خديت البارح. بزاف البنيتات قالوا لي partager معنا. ايوا بسم الله الرحمن الرحيم. هاي صافي. بزاف البنات، عرفتي واحد البارفان كنجيبها كطير، كنجيبها كطير. دابا حطيتها حدايا، بديت كنقلب مورايا. المهم غادي ن partager معكم داكشي اللي خديت من، ما عرفتش باش نبدا، Flormar. نبدا Flormar، صافي. غادي نبدا لكم. خديت المكياج. انا صراحة كانت شهوتي ناخذ المكياج، وكانت شهوتي نمشي لكازا ولا رباط وناخذ من كيكو. هنا ما كايناش كيكو فاس. ايوا صافي، منين لقيت Flormar قلت انا نقضي، وفاش نمشي غادي ناخذ ان شاء الله la gamme كاملة كيكو، داكشي كامل، اي حاجة اي حاجه، شوية شويه، حيت مشهياها صراحه. وصافي، حيت طلعت لي فراسي اصلا Flormar Flormar Flormar، ولكن البارح ما قدرتش نقاوم، حيت المكياج تسالى لي، العكوره تسالاو لي، بزاف الحوايج تسالاو لي. داكشي علاش مشيت تقديت. المهم غادي نبدا باول حاجة اللي كانت عندي déjà، هي هاد ال palette هادي، ولكن مشى منها ال highlight ومشى منها هاد بحال بودغ ولا مشاو منها، وصافي بقاو غير هاد جوج. بحال ما كيقنعونيش، خصني ضروري هادو. ايوا صافي، هاد ال palette هادي صراحة زوينه، كدير شي 199 درهم. كتجمعي فيها كلشي، زويونه. خديت البنات هاد البودغ هادي، خديتها لون مفتوح مفتوح، افتح لون يمكن. المهم خديتها وصافي، ها خديتها. كدير شي 120 ولا اثمنه، المهم بحال هكا كدير. خديت هاد الماسكارا هادي، ديما كتشوفوني كنحمق على، عندك هادي وحده اخرى في الموف. هادي صراحة زوينة بزاف، كطول الشفار، كتعطيهم واحد الطول زوين. déjà جربتها، الثمن ديالها شي 159 درهم. صراحة زوينه، الا لقيتوها خذوها، زوينه، جربتها. خديت هاد ال BB crème، هذا جاي entre fond de teint و BB crème، ماشي الخفة ديال ال BB crème، ماشي الثقالات ال fond de teint. يعني الناس اللي ما كتبغيش دير fond de teint ولا شي حاجه، هذا حتى هو زوين، داير شي 150 درهم، زوين. المهم غادي نجربو، انا مازال ما جربتوش هذا، ما عرفت. تقولوا لي اشهار، ها فين هي؟ ها هي. شحال البنات؟ ما عجبتنيش ديك الحطه ديال التليفون، بعيد عليا. المهم شحال خلصت انا في Flormar؟ ما كنديرهاش اشهار، انا كتعجبني، حيت هي اصلا زوينة وصافي. شنو اخر؟ كنشارك معكم داكشي اللي كناخذ. خديت هاد ال gloss هذا، ديما كتسولوني على هذا، كتسولوني بزاف على la référence ديالو. La référence ديالو 018، هانتوما ما تشوفوهاش. المهم 018 راه زوين. شوفوا هذا كيجي كيحمق، كيجي فيه واحد اللون ترابي زوين. خديت هاد ال crayon هذا في ال rose، وخديت معاه حتى هذاك ال gloss ديالو. هو ماشي كيكون ديالو، انت كتنسقي، فهمتوا؟ راه حتى حاجة ما كتكون ديال هادي، انت كتنسقي بيناتهم. هذا زوين، جربتهم امبارح في الليل، عجبوني. عطاوني في التالي، عطاوني هاد الصباغه، اختاريت هاد اللون، واخا ما كنديرش انا صباغه. ايوا ندوزو دابا شنو خديت من Beauty Success. خديت هادي، صراحة عجباتني بزاف ملي شميتها. شوفوا انا بعدا الروايح ما كنعرفش نختارهم، داكشي علاش اختاريت هذاك الشيء اللي كيبان لي بزاف، فهمتوا؟ ما اختاريت شي حاجة اللي مفقوده. واحد النهار مشيت اختاريت واحد الريحة العود، خديتها بشي 600 وشي حاجه، واقفة لي هن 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 هن, هن. عرفتي ما كنديرهاش دابا كاع. ديك الريحة ديال 260 بحال هكاك بحال هكاك تماما، راه ما يمكنش، خايبة واحد الدرجه. وحيت الضغط دابا، شنو هادشي كيديروا لي؟ كندوخ بالروايح وما كنبقاش عارفه شنو نختار. واحد المرة اختاريت ريحه ديال الدراري، والله العظيم، من Swiss Arabian، ديال الدراري نيشان، ما فيها لا هادي لا هادي. صافي، هاد المرة اختاريت هادي اللي كتبان لي، فهمتوا، عند البنات، باش نمشي نختار ديال الدراري عاوتاني. ايوا صافي، دابا هادي الثمن ديالها، خديتها ب 850 درهم. مرة اخرى غادي ناخذ ديال Burberry، حتى هي عجباتني اختي، عجباتني Burberry، مع رشتها لي بقات فيا، عجباتني هادي، ريحتها خفيفه. انا جيت للدار وعجبتني Burberry على هادي. شتي هادي ريحتها خفيفة florale، فهمتوا؟ مهم زوينة هادي، خديتها صغيرة باش نبقى ديما نحطها في ال sac مع داك ال sac ال rose اللي شفتو البارح cute. Cute اختي، غادي نبقى نحطها في ال sac وصافي. خديت من مينيسو، خديت هادو البارح. قلت لكم شكون ما كتقدرش تنعس بلا بهم. واخا دابا انا عندي جوج هنا وزدت هادي. شوفوا، عندي وحده خفيفه، عندي وحده كتزير لي على عيني، وهذه جات الوسط. وصراحة خير الامور اوسطها، هذه جات الوسط، وانا ملي خديتها ما عارفاش هكا. المهم هذه ارتحيت فيها اكثر منهم. ما كنعس بلا بيها، بحال كتغطي لي الضو، فهمتوا؟ زوينه. قلت لكم كيفاش كتغطي لي الضو، غنشرح لكم حيت بزاف الناس لا، كيفاش كتقدري تنعسي بيها؟ كاين اللي بحالي ما كيقدروش ينعسوا بلا بيها. انا شفتو لدرجة مثلا في ال clinique فاش مشيت نولد ما كانش عندي وما ديتهاش معايا، كنشد شان على ديال ميمه وكنديرو على وجهي. علاش؟ حيت انا واحد الانسانة كنعس ضروري يكون شاعل الضو في الدار، ما يمكنش نعس والضو ما شاعلش. Donc علاش؟ وانا ما كيعجبنيش نعس في الضو، ولكن حيت ما كيعجبنيش نعس في الضو كندير هادي. امتحان ساهل، اجي فهمني انا عقلي كي داير. دابا انا كيعجبني نعس في الضو، ولكن ما كيعجبنيش نعس في الضو، ومنين ما كيعجبنيش نعس في الضو كندير هادي باش تغطي لي عيني، يجيني الظلام، باش عاوتاني فاش نحل عيني باغي نمشي للحمام يكون الضو، فهمتوا؟ المهم هادي انا كي دايرة صافي. دابا انا كنخاف، فهمتوا؟ خصوصا ملي كنكون بوحدي، وهاد الليلة بيتها بوحدي، وهكا ضروري خصني الضو في ال couloir يكون مشعول ولا، وداك شوية ديال الضو ما يجينيش النعاس به. منين نبغي نحل عيني خصني يكون الضو باش ما نخافش، ماشي تنمشي لل couloir عاد نشعل الضو ونبقى داك الطريق كاملة من بيتي حتى لل couloir وانا غادا في الظلام. توالو اختي يخرج لي شي جن، توالو يخرج شي شفار. المهم اختي يكون الضو، الضو غيجري على كلشي، كيبقى يجيب لنا الله الضو راه غيحميك. سبحان الله، هكا انا كنخاف من الظلام بزاف. المهم خديت حتى هذا ديال الحجبان، خديته من مينيسو. ما عمري خديت شي حاجة المكياج من مينيسو، اول مرة. صافي غنجربوه. بنات، شفت هاد الكيك ديال احمد، عرفتو كتضحكني، باقيها لكم هنا la page ديالها. عرفتو تشهيتها صراحة وعكزت نصوبها هكا في الدار، حيت واخا هي بسيطة ولكن فيها بزاف ديال les étapes وفيها المقادير، زعما راها هازه، ماشي سويهله. واخا هكاك صافي غادي ندوقها، ما بقى المغرب والو. ايوا اختي ندوقو كاملين ونقول لكم كيفاش جاتني، وهي صراحة باينة زوينه. دابا يلاه جبتها، جابها لي livreur وصافي. انا مشهيه صراحة ندوقها. هادي كنظن تكفي لربعه ديال الناس، ولكن غيجي طريف هكا صغيور وصافي، ما تشبعوش منها. زي خذوا خذوا بزاف. انا دابا ندمت خديت وحده، الا عجباتني غنزيد منها. صافي البنات، عرفتوا ساليتها، شوفوا كتحمق. كي جاتكم نتوما؟ زوينه. انا ما خليتنيش ناكلها. انا عجباتني بزاف. عندك عندك. المهم على حسب السكر، ولكن فنه فنه وماشي حلوة بزاف بزاف بزاف. داكشي اللي لا. كنشوف. ماشي حلوه. داكشي اللي كنشوف. داكشي اللي كنشوف.